الى 10 و13 دقيقه رجعنا لكم من جديد مواصلين معكم المشوار في احلى ويكاند على ام اف ام. لقيت بون عادي ميساج تو بعد تعرفوا الصوت هذا منين جا. مواصلين معكم مشوارنا في صباحيه اليوم سبيسيال اكيد ويكاند كالعاده من 10 حتى ل 11 من 10 حتى ل 11 يكون موعدكم مع حوا في لوك جديد. بون بالنسبه حتى لحوا عملنا لها غلو كينغ راهو مش كان اللي كانديدا اللي يجوا بحذانا كل نهايه سبت. يلا مرحبا بكم الناس الكل، ليكيب الكل حاضره اليوم، لكن في ليكيب حاضره معنا بوبي تو بعد شويه تتعرفوا عليها اكثر. لكن قبل كل شيء نمشيو نسلموا على ليكيب الكل. معنا البدايه تكون بون هما يقولوا ليديز فيرست. بون بالطبيعه قول انت. احنا توا 3 مقابل زوز. لا تنكيت با اون بو ريزيستي. منى صباح النور ستيليستي كونسيير اونيماج. شنو احوالك؟ الحمد لله عايشك الحمد لله اون فورم في فورمه كبيره الحمد لله. مرحبا بكم منى. اليوم كالعاده لوك جديد وغلو كينغ نقولوا احنا الحوا. يلا بون بجنب منى بوبي نتعرف عليها اكثر. صباح النور. صباح الخير. شنو احوالك؟ الحمد لله سافا. نحبك تحكي معايا بالعربي 100%. ان شاء الله ان شاء الله كثر شويه ما عادي مكسر هيك حلاوتها شنو. مرحبا بك على كل بوبي. بعد شويه نتعرفوا عليها اكثر وانتم تعرفوها اكثر. معنا عصام دورا كوافير اي فيزا جيت. صباح الورد. صباح النور. مرحبا بك عصام. تحسك متغشش على الاوضاع عصام. بالطبيعه متغشش. مالك نورمال. ثم شكون اللي عاجبه الحال تو يا اخي. ان شاء الله لاباس نقولوا احنا وان شاء الله اللي جاي خير من اللي تعدى. وي منى خليكم متفائلين. يلا بون كالعاده منير حاضر معنا. مرحبا بكم الناس الكل. حوا اليوم موضوع جديد نحكيو فيه اليوم. بون نذكركم السبت اللي فات كنا حكينا على الكانديدات اللي كانت معنا اللي هي اسماء بون اللي تعدت بليزيتاب الكل نتاع الغلو كينغ. ان شاء الله بيانتو تكتشفوا الفيديو تكتشفوا زاد كيف لي فوتو نتاع الكانديدات نتاعنا اللي هي اسماء. المره اللي فاتت المره هذيش نحكيو على ايتاب من ليزيتاب اللي تعدت بهم اسماء في الغلو كينغ اللي هو لونغلوريش. نحكيو عليهم اكثر او العنايه بالظوافر. باش نحكيو اكثر في الموضوع هذايا مع الاخصائيه في الحاجه هذه اللي هي بوبي. لكن قبل كل شيء خل تعطينا منى ونتعرفوا على بوبي اكثر. باهي نتعرفوا على بوبي فوالا سي elle a un centre académie. هي c'est une formatrice معناها تعلم في الظوافر. هي تو بعد تحكي لنا اكثر معناها جو سري با بيان بلاسي ميو بلاسي كيل باش تحكي تعرف بروحها اكثر. بون بوبي صباح الورد. صباح الخير. مرحبا بك في راديو مافام. ميرسي بوكو. مرحبا بك في حوا. ميرسي. يلا كي نقولوا بوبي نقولوا بوبي. نقولوا بوبي حبوا نعرفوا اكثر. سيكي. اوكي بوبي سي ان في عايشت في هولندا كبرت في هولندا عملت تو لي فورماسيون اون هولندا spécialement عند Magnétique c'est une école en plus une gamme de produits de onglerie. كبرت معاهم هما برشا. بعد جيت في تونس. في تونس اي من الاول ما نحكيش بالعربي بشويه بشويه avec le حب وكل وليت بالسيف عليا يلزمني نحكي بالعربي. سنة هذيك شنو؟ الحب شفت الحب شو الحب قال لك الحب ينطق بالعربي. وليت نحكي بالسيف عربي حتى واحد يحب يفهمني شنو الكلمه ديما نقول شنو شويه بشويه علمت العربي كما قلت بالسيف. ومن بعد قلت بون نرجع للدومين نتاعي اللي هو لونغلري. انا استاذه انترناسيونال ماغنيتيك. قلت علاش لا نجربها هوني في تونس ونكبروا الحكايه هوني في تونس. تري بيان انا عجبني هوني. يلا مرحبا بك. كلهم الحب. كلهم الحب. ينطق بالعربي. يلا دونك مرحبا بك بوبي. بعد شويه ندخلوا اكثر في موضوعنا ونرجعوا نحكيوا على ليتاب تاع لونغلوري اللي تعدت بها اسماء الكانديدات نتاعنا الجمعه اللي فات. يلا خليكم معنا مواصلين معكم مشوارنا 10 و17 دقيقه. نمشيو المريم فارس تغني لكم امان. نرجعوا بعدها نبداو نحكيوا في اولى فقراتنا اليوم في حوا. 10 و21 دقيقة رجعنا لكم من جديد مواصلين معكم المشوار في حوا في أحلى ويكاند على أم اف ام. نهاركم أسعد أيام. والبداية نمشيو معك منى. بون حكينا الجمعة اللي فاتت على أسماء الكانديدات اللي كانت معنا في الغلو كينغ. حكينا على الزيتاب. اليوم باش نحكيو على إيتاب مهمة برشا. باش نحكيو على حاجة مهمة برشا يظهر لي تهم كل مرة. والحاجة هذه يظهر لي هي تدل زاد كيف على قداش الشخص لاهي بروحه ولاهي كذلك نقولوا احنا بنظافته ولاهي. وهي بالحق عندها معنى كبير
كثير خاصة في حياتنا اليومية. دونك ولازمها نتعلموا كيفاش نعتنيو خاصة بالظوافر نتاعنا وما أدراك ما الظوافر نتاعنا، وتوقع ديما صحية وجميلة برشا. يلا بعد السيلفي نكملوا معك منى. Bon, d'abord, je vais commencer نحب كما حكيت أنت قبيلة على الغلوكينج الجديد الحوا اللي هي ليميسيون هذه ولات اسمها موناليزا دايوغ، اللي تابعوا فينا توا على الراديو معناها معانا على ليميسيون موناليزا. نذكر شويه انا بالإميسيون موناليزا اللي هي إميسيون تتعدى معناها فما جملاج ما بين لا راديو ام اف ام اي لا شين تيلي ام 24 اللي هي نلقاوها على 1000 سات والفريكونس نتاعها 107.27. C'est une émission de relooking. ناخذوا des candidats كل مرة bien sûr ونعملوا لهم un relooking peu importe. ينجم يكون معناها يتعداو بعدة مراحل كيما un relooking vestimentaire كيما coiffure esthétique كيما تنجم يكون chirurgie esthétique تنجم يكون chirurgie réparatrice. معناها c'est un relooking يشمل كل شيء. Et aussi c'est une sorte de coaching bien sûr. هذه juste معناها لمحة صغيرة par rapport على l'émission نتاعنا اللي هي على l'émission موناليزا. نرجع للكانديدات نتاعنا أسماء اللي خدمناها اللي هي كانت من أول لي كانديدات معناها من أول حلقة دايوغ وجبناها في موناليزا بيان سور. باش تكون معانا زاده ان شاء الله لو 4 تتعدى على ام 24 ان شاء الله ليميسيون باش تكون معانا الكانديدات نتاعنا اسماء تعدت par plusieurs étapes de relooking. relooking vestimentaire, esthétique, tout tout sans bien sûr. C'est pour cette candidate bien sûr on n'avait pas besoin de tout ce qui est chirurgie esthétique ni réparatrice parce que c'est une jeune candidate qui a que 18 ans d'ailleurs les نذكر فيها. Mais bien sûr elle avait besoin d'être orientée vers les bonnes bases par les conseillers, par les professionnels bien sûr et par moi c'est sûr. واحد من لي بروفيسيونيل هذوما هي بوبي en fait احنا شنو نعملوا؟ احنا نعملوا دياغنوستيك كامل bien sûr on fait le diagnostic وبعد نوجهوا نمشيو نشوفوا لي بروفيسيونيل que ce soit coiffure esthétique que ce soit des angles que ce soit là bien sûr aliéna mais en fait tout le diagnostic ça se passe par moi et puis je vois ça avec une de mes professionnels. انت حكيت على ليميسيون نذكروا بالكاستينغ زاد اللي تحب تتقدم وتكون هي كانديدات اكزاكتومون يعطيك الصحة ما ننساش يعطيك الصحة كامل تري بيان. نذكروا بالكاستينغ اللي هو bien sûr يصير في ام اف ام tous les mardis à partir de 10h du matin يصير هنايا في الراديو ام اف ام اللي هو معناها في خزامة روتوريستيك زيداتيوم شارع 14 جانفي قبل التوينز قبل قهوة التوينز voilà. Tous les mardis à partir de 10h du matin أي واحدة elle a envie de changer de tête elle a envie de changer de vie elle a un changement quelconque. راهو البرنامج مش للنساء فقط ولا للرجال فقط فوالا نجم تكون انت سواء مرأة ولا راجل ناخذوا حتى الاولاد والبنات صغار حتى صغار دايوغ الكيدز فوالا دايوغ ان شاء الله بروشينمون باش نصوروا avec les enfants ça peut être un homme ça peut être une femme ça peut être un enfant aussi والكبار نسينا معناتها مادامش ناخذوا صغار دونك ناخذوا الكبار يا با داج مدام مسيو تو الموند يا با داج تحب تعمل كاستينغ نتاع غلوكينغ وتكون انت هو البطل نتاع الموناليزا نتاعنا سواء في ام اف ام وتتعدى كيف في المغرب 24 تنجم تكلمنا على 73 208 و70000 73 208 7000 ولا كل مغدي ل 10 نتاع الصباح تجيب حذانا المقر الام اف ام وتكون انت تتعدى في تعدى بالكاستينغ وتكون انت نجم تكون انت بطل من ابطال الغلوكينغ. هاي انا بطل وباش نزيد سهل لهم في باج فيسبوك تدخلوا على الباج فيسبوك موناليزا بيان سور وتبعثوا الكانديداتور نتاعكم. نرجع لأسماء. c'est une candidate قلنا très jeune elle était mal orientée في لابسة في واحد عاوناها وجهتها عاونتها شفت فما حاجات اللي كانت مثلا اللي تحب تتبع التندانس تحب تتبع المود mais toujours معناها avec des mauvais شوا نمشيو منهم الشوا الاولاني اللي هما الظوافر كما قلنا هي حابه تعمل خاطر الظوافر توا معناها لي فوزانغل ولا لي كابسول ولا الجيل ولا
سي توندونس اي سي فيمينا اوسي. احنا خلينا نبداو لنا كيما يقولوا من بدايه الموضوع. احنا كي نحكيو جينيرالمون كي نحكيو على الظوافر والعنايه بالظوافر، هو جينيرالمون احنا كي نحكيو على الليد خاصه بالنسبه للنساء بون حتى الرجال ما عندك ما تقول. بالنسبه للنساء بون تنقسم لزوج حاجات اللي هي النعومه والرطوبه تبدا رطيبه ليد بون تبدا بون نعرف منى بون والحاجه الثانيه مهمه برشا المظهر نتاعها والجمال نتاعها ونظافتها خاصه والعنايه بها خاصه. وشنو هما لي زيتاب باش نخليو الظوافر نتاعنا مزيانين اللي هما يعطيو انطباع لك الشخص هذاك وحتى على الشخصيه نتاع الشخص. ما تسالنيش كيفاش عرفت. لا يعطيك الصحه شابو برافو. كيفاش عرفت. هذه هو المهم، حاجه من الحاجات المهمه برشا خاصه المظهر نتاع الشخص، ونعرفوا احنا مدى اهميه نظافه الظوافر والعنايه بهم وكيفاش الرمزيه اللي يعطيوها للعبد سواء كان انثى ولا حتى راجل زاد. ان فيت انا جو بار دو برانسيب ما نعرفش كان بوبي تقاسمني الراي اللي راهو لي ما يقولوا برشا حاجات على المراه اللي قدامك. معناها بور موا معناها بارمي كيما نقول الصباط انا كيما زاد نقول لي ما باغ اكزومبل ولا الشعر تو فا لي ما يقولوا برشا على المراه. معناها يبوف تو راكونتي كيما قلت معناها بارابور على النظافه بارابور على ليجين دو في بارابور على الاستيتيك بارابور على لا بوتي بارابور على الجو كلهم يدخلوا زاد هذوما تو لي فوا اوسي دون لي ما. صحيح ولا؟ فوالا. باهي بالنسبه نرجعوا بوبي للكانديدات نتاعنا اللي هي اسماء اللي حكينا عليها وجات معنا كنت حاضره معنا في البلاتو المره اللي فاتت. عملت ظفرها مي سيتي انا امون افي وتوا انت كان هكا بعد تقولي سيتي دي زونغل غاتي مالوروزمون. خاطر زاد سامحني كمال وعيسام تسمعوا فيا مش العباد الكل يعمل زاد ضوافر امبيكابل. عطيني نقولوا راتي مش عند بوبي انا من لا بيان سور لا جاتنا راتي بيان سور خاطر سي كلاسيك معناها تحس اللي يخدم الظوافر نتاع اسماء تقولش عليه حتى الجير ولا حتى الواحد وكاو يافي ميم با فينيسيون فماش فينيسيون ابليكاسيون مش بالكدا فيها برشا هوايه. ولا وزيد حاجه اخرى بوبي انا لاحظت اللي هي صوابعها طوال بالكدا معناها كي جاتنا بيهم بعد ما كملت لها انت لي فوزونغل الطول نتاع الصوابع والخش ما ريتهمش. اي سيتي شنو السر في الحاجه هذه؟ اسكو زاد فما الصوابع فيهم دياغنوستيك معناها فيهم فوق بيان سور نشوف هذه نحب توضح لنا بالكدا. لو شوا دو لا فورم سامحني بعد من لو شوا تو بوبي زاد تقولنا لو شوا دو لا فورم اي دو لا لونغور نو باهي بوبي تنجم تفسر لنا معناها في لي سيتاب الكل تعدت بهم اسماء لي سيتاب الكل ولا نحكي على الدوافر على الدوافر بس على الصوابع لي سيتاب اللي عادينا خلينا نبداو. شنو عملنا بون كيما قلت انت منى وإسام لي زونغل وقت هي جيت بهم الابليكاسيون نتاعو سي مال في ماهوش بالكدا مش قاعد تشد صحيح. اول حاجه اللي حبيت نقول الابليكاسيون اللي تيلمون مال في اللي تتنجم تشوف لي بول دير تحتهم هيجينمون سي با مش باهيه. عاوني شويه في العربي نتاعي هناك خاطر كان فما دي بول دير بين اونغ ناتوريل وبين البرودوي نجم لي بكتيري وكل يدخلوا تحتهم وينجموا يعملوا كرياسيون تاع اون بكتيري او بيان تاع اون شامبينيون ولا حاجه يتربى تحت ما بين الظفر ما بين الجلد الهواء هذاك الهواء هذاك وي بعد بيان سور انا نحيت لي زونغل نتاعها مي عملتها كوميم دون اون فاسون باهي كيما احنا نقولوا اون سوان خاطر فما بوكو دي بروتيزيس اونغولير اللي يقلاو لي زونغل كاريمون باش يعملوا ان اوتر ابليكاسيون بون عندها هي النوع احنا عملنا اون سوان عملنا اون ترومباج نحينا بشويه لي زونغل نتاعها باش ما نهلكوش لي اونغل ناتوريل نتاعها هي ما قلعتهمش ديريكت بوبي معناها افيك بوكو دو سوان حطيتهم في دون ان برودوي باش ذابوا بدات تتنحي بشويه معناها ميم لا بري سوان دونلفي لي زونغل خاطر يا اون فاسون اوسي دونلفي لي زونغل اون بو با اغريسي لي مان بيان سور على خاطر فما عباد زاده مع الابليكاسيون نتاع الكبسول يقعدوا يليموا برشا وزيد انا كان نحيهم دون اون فاسون موفي نجم انا نهلك ضوافرها ومن بعد كان نعمل حتى اون ابليكاسيون باهي ينجم ما يشدوهاش لي زونغل نتاعها سو عملت اون ترومباج بور انليفي لي زونغل نتاعها ومن بعد عملت اون بريباراسيون افيك لي لين كوريكتومون. علاش نقول انا لي لين كوريكتومون
خاطر فما عباد اللي يليموا لي لونغ ناتوريل افيك ان ليم اللي عنده الجرين نتاعها حرشه، وكان عندك الليم حرشه تنجم انت بيدك تجوي لونغ ناتوريل، واحنا ما نحبوش هكاكا، احنا نحبوا لونغ ناتوريل يقعدوا اون بون ايتا اون كا او لا دام تحب نهار اخر تتنحي لي زونغل نتاعها. سو عملنا ان بون بريباراسيون افيك لي ليم بالكدا، بعد عندها هي اخترنا باش نعملوا اون ابليكاسيون دو كابسول. عملنا كلاسيكمون اون ابليكاسيون دو كابسول، خدمتها اكريليك علاش على خاطر لي زونغل نتاعها قعدوا دون ان بون ايتا. سامحني بوبي، فهمنا شنو الفرق ما بين الاكريليك والجيل، خاطر توا برشا عباد مازالوا ما يعرفوش شنو هي لا ديفيرونس في معناها البوزونغل. شنو الفرق ما بين الاكريليك والجيل؟ اوكي، الاكريليك برشا عباد يعرفوها زاده كوم ان اوتر نوم، يقولوا هكاكا ريزين. ان فرونسي زاده يقولوا ريزين خاطر ساعات ما يعرفوش الاكريليك. بون فما دو جيل وفما دو ريزين. لو جيل ou de résine c'est le même famille. Les deux sont de famille de plastique. C'est des polymères. فهمت؟ سي دي فامي دو بلاستيك. برشا عباد يقولوا اكريليك مش باهي ومش باهي، سا سي با فري. احنا نشوفوا التيب نتاع لونغ ناتوريل نتاع الكانديدا، ساعات تلقاها لي زونغ تلقاهم فليكسيبل، وساعات تلقى لي زونغ تلقاهم باهيين وتلقاهم دور. سو نشوفوا ساعه الكاليتي. كان اختارنا كان الاونغل نتاعها قاعدوا نقصد كان الكاليتي دونغل هما ايسون سافا نورمال وقوي، وقتها نجم نختاروا نعملوا ابليكاسيون نتاع ريزين دو اكريليك. كان لي زونغل تلقاهم فليكسيبل سونسيبل، وقتها نجم نختاروا دو جيل على خاطر دون دو جيل اوكي موليكوليرمون ينجم يحكموا على البرودوي اللي يحطوا في وسطها في لو جيل. سو فما دي جيل إلي تري فليكسيبل، وفما لو جيل تلقاها ان بو دور. فهمت؟ سو كان عندك اون كليونت افيك لي زونغ تري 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 فليكسيبل، نختاروا اون جيل اللي تري فليكسيبل باش يمشي معاه التفرد سور ميزور. معناها سور ميزور احنا نخدموا خاطر فما بوكو دو تيب نتاع جيل، مي كان تلقى الكاليتي نتاع لونغ ناتوريل تلقاها نورمال اقوي، وقتها ناخذ دو برودوي دو ريزين و بيان اكريليك. وي هذه بالنسبه لاسماء الكانديدات اللي كانت حاضره معنا في الحصه اللي فاتت بالنسبه لحواء او موناليزا. تو بعد الغلو كينج زاد نتاع الحصه نتاعنا اللي هي موناليزا تولي معكم من 10 حتى 11 كل صبحيه سبت. احنا مواصلين معكم المشوار. بعد شويه خلينا ندخلوا نحكيوا اكثر على الظوافر، كيفيه العنايه بهم، طريقه العنايه بهم، كيفاش نعرفوا الظوافر نتاعنا لاباس صحاح مهم صحاح فيهم مشكل ما فيهمش. هذا الكل نحكيو فيه شويه اخرى بعد الموسيقى مع بوبي مع منى وكذلك مع عصام دورة في موناليزا حتى ال 11. ما توا استناو معنا الموسيقى. بعد شويه عندكم نيكول سابا تقول انا طبيعتي كده. بون شنو مشكلتي انا؟ يلا دونك يلا واصلين معاكم المشوار، خليكم معنا راجعين. موناليزا نهار السبت من 10 ل 11 مع كمال مزيانة، وخليك على فهم. أنا فهم زايد معاك. رجعنا لكم من 10 و40 دقيقة مواصل معكم المشوار في موناليزا على الأمافام. مرحبا بكم الناس الكل وين ما كنتوا، الناس اللي خلطوا توا عدلتوا الموج على الفريكونس نتاعنا 105.5 ولا 94.7 ولا تسمعوا فينا بارتو على www.radiomafam.tn. مازال معكم، مازالت معنا بوبي، مازالت معنا منى زغدان، مازالت معنا كذلك ومازال معنا عصام دورة. نحكيوا على الظوافر وما أدراك ما الظوافر. أول سؤال ينجم الواحد يسأله بون في الموضوع هذا، يقول وقتاش أنا نعرف اللي الظوافر نتاعي بون في حالة صحية لاباس عليهم والا يلزمهم عنايه خاصه ويلزمهم لهوه؟ وقتاش تلقى لي زونغل بون سونتي تشوف الكولور نتاع لونغل، كان تلقى لونغل نتاعها ان بو روزي، ان بو روجي روزي تلقى لونغل ان بو روزي. ابار كان انت تمس لونغل ناتوريل تشوفها اللي هو الي فليكسيبل ولا دور، ما يجمش يكون ترو فليكسيبل وما يجمش يكون ترو دور. لازم يكون يلزم هكا متوسطه هكا شويه، لا يلبس برشا وحرش برشا. يلزم فما ان بو دو فليكسابيليتي. او عندنا اكزومبل منير اي باهيين
باهي نسلك سيبا. اي هذه بالنسبه كيفاش اسهل طريقه نجموا نعرفوا بها لي زونغل نتاعنا كيف معناتها سافا ولا لازم اي يشوفوا لونغ ناتوريل كان تلقاها ان بو روزي تلقاها ديجا اون بون سونتي وكان تتمسها كيما قلت لك ما ينجمش يكون ياسر فليكسيبل خاطر كان تتحرك برشا تلقاهم مو ياسر ما ينجموش يتوالوا بالكدا وكان تلقاهم دور برشا ما فيهاش الفليكسابيليتي تضربهم ويكسروا. خلينا نسلك لنا شنو هما لي فاكتور العوامل اللي ياثروا على الظوافر معناتها كيما نقولوا يتعبوا الظوافر ولا كيما نقولوا احنا يخليهم ماهمش في حاله صحيه جيده الظوافر الحاجات اللي تاثر على الظوافر نتاعنا. الحاجة اللي تأثر على الدوافر كانت تعمل فوزونغل وتتنحاها مثلا مالفي خاطر كانت قلاها تلقاهم مش بالكدا كانت تعمل ابليكاسيون نتاع لي زونغل ارتيفيسيال والبروتيجيست ما تلايمهمش بالكدا من الاول كيما فصلتها لكم بكري للليم تاخذ ليم حاجة شو تولي جويتهم وقتها وبيان سور كانت مس بوكو دي برودوي شيميك اوسي ينجم يجويت لي زونغل وياكل تري امبورطون قص عليك بوبي كان كمال يفهم فيك معني العباد الكل باش يفهموا كمال تفهم فيها ولا نفهم فيها واضح تري امبورطون كان يمسوا لي برودوي شيميك مثلا حتى لي برودوي شيميك ماهمش باهي بو لي زونغل وقتها لي زونغل زاده ينجموا يتاثروا بي لنا بون سؤال يقول لك انا كيفاش بون فماش حاجات هكا نعملهم وحدي قبل ما نمشي للسبيسياليست ولا في اللي كالكل لازم نمشي للسبيسياليست قبل ما نعمل حاجه هكا وحدي باش نستحفظ ولا نحافظ على الظوافر نتاعي يقعدوا لاباس. ليماج نتاعك اول حاجه يلزمك تعمل ليماج كوريكتومون على خاطر توا لي توندون زاده في دي زونغل يمشيو ان بو هكا انكليني او بيان يمشيو بوينتو كانت لايم لي اونغل ديريكتومون وي كيفاش نفسرها لكم هكا على راديو كانت لايم لونغ ديريكتومون من احنا نقولوا لي بوين دو ستريس ديريكتومون وقت لونغل يخرج فهمت البور ليبر وقت ديريكتومون تلايمهم انكليني لونغل في ساعه تنجم تتكسر ديما يلزمك تلايمها ان بو مستوي ومن بعد تاخذ الدوره نتاعها ولا حاجه وي كيفاش دز لا بومورت كيما تقولوا كيما العباد يعرفوا الكلمه البومورت دز البومورت اما دزها مش بالاغريسيون خاطر كان دزها بالاغريسيون لا بومورت لونغ زاده بيدك تنجم تهلك بيان سور من بعد الدوش ومن بعد واحد عملت معون ولا اي حاجه تلقاهم ذوبوا شويه لا بومورت دزها مي جونتيمون ما غير هلكها خاطر لونغ احنا نقول الماتريس يولي يعاود ينفس واللونغ وقتها ينجم يتويل بيان سور ان ويل دو كوتيكول نجم يعملوا في الدار او بيان كريم بو لي ما باش لي ما ولي زونغ ياخذوا دي فيتامين نتاعهم وينجم يتاولوا على راحتهم. دونك هذا بالنسبه كيفاش نجموا نتلهوا بالظوافر نتاعنا. فما سؤال اخر زاد يطرحوه برشا ناس يقول لك كيفاش شنو هي الميثود ولا الطريقه الصحيحه باش نجموا نطولوا الظوافر نتاعنا هكا بطريقه صحيحه. اللي ديجا قلت لكم هذيكم هي اللي تنجم تعمل هذوكم اللي تنجم تعملهم باش تخليهم يطويل. بوبي يحب نعرف اسكو الظوافر مربوطين بالشعر معناها كي يبدا انسان شعره خفيف وضعيف معناها سي فور بوسيبل باش تكون الظوافر نتاعو زاد كيف وي مربوطين ببعض مع بعضهم وي سي مانك دو كالسيوم ولا انيمين تاع حاجه تاثر على الظوافر كيما تاثر على كالسيوم مش هكا خاطر لونغل عنده 0.007% دو كالسيوم في لونغل اللي يقولوا انا ما نشربش حليب لا سا سي با فري لونغل كيما الشعر شنو حقه باش ينجم يتوالوا ولتلقاهم اون بون سونتي سي دو كيراتين سي دو كيراتين وي وكان بيان سور كيما الكيستيون نتاعك انت كان شعر تلقاها جويده اكثريه تلقى على اللونغل تلقاهم زاده جويدين وي دونك هذه دونك مربوطه ببعضها معناتها كما يقولوا صحتك في غذاك كما الكلمه تقولها انت نفس البدن اكزاكتومون في سا باهي هذه بالنسبه للظوافر. بون بالنسبه لزيتاب شنو نجموا نزيدوا في الموضوع هذا بون منى؟ باهي بالنسبه للزيتاب انا نحب بيان سور نعمل ديجا قبل كل شيء خاطر بوبي مازالت عندها باش تحكي لنا حاجات اخرين نحب نعمل شكر خاص معناها الاكاديمي نتاع بوبي والبوبي على خاطر بعد الدياغنوستيك نتاعي وبعد ما معناها حبيت حاجه معينه للكانديدات اللي هي اسماء بوبي ما لقيتش معها حتى صعوبه فهمتني تو سويت عملت حاجه
حلوة عملت حاجة مزيانة et surtout très professionnelle. يعطيها الصحة. Je voulais la remercier aussi pour cela et pour son équipe. معناها وننصح أي عبد معناها franchement d'aller vraiment chez Poppy. C'est un cadre très agréable, que ce soit en accueil, que ce soit le professionnel, c'est des gens professionnels. Et en plus, la cerise sur le gâteau, le charme de Poppy. On ne peut pas résister à ça. Voilà. Merci. Je t'en prie. Mais je vais te dire quelques étapes. C'est le finition surtout, نتاع الكانديدات نتاعنا. شنو عملنا؟ Bien sûr, une femme à couleur حبيت عليها وavec le choix de couleurs qu'elle a Poppy ما لقيناش مشكله alors on l'a trouvé عملت لنا حاجه مزيانه باش تحكي لنا توا على الفينيسيون وعلى بيان سور به انا توا باش نجاوب لا كيسيون اللي يسام سالني من بكري خاطر قال لي لي زونغل نتاعها وجاو دون او كا وكيفاش انت رديتها دون ان اوتر كا هذيك كلها موني تبع لا فينيسيون نتاع لونغل لا فينيسيون سي لو ليماج نشوفوا لونغل نتاعها البومباج ناتوريل نتاع لونغل كيفاش يمشي نشوفوا لا فورم ساعه نتاع لونغل ناتوريل وكان احنا شفناه هذاك من الاول خاطر شفناه اللونغل ناتوريل نتاعها وقتها نعرفوا كيفاش نعملوا الاكستنسيون نتاعها وكيفاش نعملوا الفينيسيون على خاطر الفينيسيون لازم يكون كيما لونغ ناتوريل هي جي دون اون كا اللي هو لارجور نتاع لي زونغل لارج اكثر برشا من لي زونغل نتاعها هي ثم بعد انا رجعتها كيما لي زونغل نتاعها هي باش ما تشوفش فرق وحتى طول الموديل ما عادش تحس روحها اللي فما حاجه هكا بدلت عليها la finition c'est l'image ou la finition هذيك اللي تبع البروتيزيست انغولير الاكسبيريونس نتاعها هي وكل شيء هذيك علاش احنا رجعنا حاجه اللي بلو ناتوريل ابار سا زيد تبع لا كيستيون نتاعك انت نشوفوا السوابعه نتاعها هي خاطر لي موديل ولا لي فام اللي يحبوا يعملوا لي فو زونغل ساعات تلقاهم اللي عندهم لي زونغل قصار ولا تلقاهم سمين هكا شويه ويقولوا ماذا بيا نحب جوفيني لي زونغل نتاعي نحب نردهم هكا بلو فان وكل شيء احنا الكونساي نتاعنا احنا نردهم اطول شويه بيان سور نشوفوا هي الدومين نتاعها نتاع الخدمه نتاعها كانت نساعدها ولا ما تساعدهاش وابار سا كانت تشوف من لوطه ما نعرفش يسام كيفاش يقولوا هذيك الدوره نتاع لونغ ناتوريل من لوطه خاطرين نقول لوطه هما يقولوا فوق انا ما عادش نعرف اي ما عادش فهمتها هذيك عرفت الدوره اللي يلصق على الصباع مش بعد على البور ليبر نقصت انا من فوق نورمالمون فهمت انا نقول بور ليبر اللي يفوق على خاطر يخرج بون الدوره اللي غادي تقاها سو كان تقاها ترو رون سمعني اللي الفورمه الرون يخرج معاها برشا سيميو معناها فهمت كان تقاها ساعات يمشي هكا كاري شويه لارج اكثر شويه سمعني الكاروندي يمشي هكا معاها هي سي تري امبورطون باش تفهموها بوبي تبعوا الفيديو تبعوها معناها على مغرب 24 جودي على ام 24 جودي كيكا اي لو جودي سا باش تشوفوا لا ديفيرونس ما بين الاسماء كيفاش جات وكيفاش بوبي بدلتها كيفاش اللي تحكي فيه توا مش كيما ليماج ديريكت كيما جوست تسمعوها vous allez voir elle a fait معناها du bon boulot حاجه حلوه وفوالا ميرسي يعطيك الصحة بوبي بون شكرا لكم احنا هكا كملنا 10:50 دقيقة يلا نخلي لك كلمة ختام منى كلمة الختام نذكروا بالكاستينغ زاد في نفس الوقت نذكر بالكاستينغ بيان سور الكاستينغ اللي هو يصير tous les mardis à 10h du matin sur la radio MFM pour le casting كما قلت لكم قبيله راهو c'est pour un relooking relooking que ce soit un relooking vestimentaire ou la relooking d'esthétique ou la chirurgie esthétique ou la chirurgie réparatrice. C'est une émission télévisée qui passe qui s'appelle Mona Lisa qui passe sur M24 sur MFM Nati comme les fréquences de la chaîne M24 Nilsat 10727 horizontale. Maintenant je t'abonne à partir du 4 Inch'Allah. ومتنساوش tous les samedis معاكم هنايا sur le plateau. voilà على 45 7 يلا شكرا لك بوبي. Merci beaucoup. يلا شكرا عصام.
شكرا كمال. ميرسي بيان منير، يعطيك الصحة في الإخراج معنا اليوم. نشكر برشا حميدة كانت في تجاوب على تليفوناتكم اليوم. هذا أجمل تحيات. كمال الزرلي كان معكم من قدام الميكرو. إن شاء الله عديتوا معنا صبحية مزيانة من 7 حتى توا. غدا موعدنا وصبحية جديدة معكم انتم من 7 حتى لل 11. أحلى ويكاند على الأمافام. نهاركم زين، نهاركم أسعد الأيام الناس الكل سنة.